السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. وحشتوني جدا جدا. كنت رايحة اشتري طلباتي من سوق الطيور واجيب مستلزماتي كلها. قلت اصور لكم بقى فلوق كده بسيط عن الطيور والحيوانات. حاجات كده جميلة بصراحة وتشرح القلب. هنا القطط اهيت جميلة، حاجة كيوت كده وزي العسل. وده الطاووس او معرفش اسمه ايه بالظبط. ودي الارانب، عندهم احجام كبيرة واحجام صغيرة. ودي الفراخ البلدي. هنا العصافيرة يا حبايبي بكافة الالوان، صراحة الوانها مبهجة كده وتشرح القلب وحاجة جميلة جدا. وده السمان اللي هو تحت ده، واللي فوق منه الارانب، دي ارانب رومي. صراحة احلى من الارانب البلدي بكتير وما فيهاش ريحة زفارة زي الارانب البلدي خالص. معلش بقى حبايبي، انا كتمت الصوت الحقيقي لان بصراحة كان فضايح بقى وصريخ اطفال وكده، فكان ازعاج يعني. شايفين الالوان؟ بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. حاجة في منتهى الجمال يا بنات. ودي كمان اسماك الزينة اهيت، بيبيعوا برضو المواتير والاكل بتاعهم وجميع مستلزمات اسماك الزينة. حاجة في منتهى الجمال. شايفين الوانهم؟ ودي الارانب اهي يا حبايبي، طبعا عندهم احجام كبيرة واحجام صغيرة. وده بقى مش عارفة النوع ده بقى، ما معرفش اسمه ايه بصراحة، بس شكله غريب جدا. ودي الارانب الرومي اهيت بجميع الوانها. ندخل بقى على اكلتنا الحلوة وهي الممبار، وما ادراك ما الممبار. اكلة جميلة جدا ولذيذة، احلى اكلة بصراحة. طعمها بيبقى لذيذ جدا، خصوصا لو عملتيه بايديكي في البيت، ضمنة طبعا النظافة والجودة وكل شيء حلو. من احسن الاكلات بصراحة اللي بحب اكلها جدا. يلا بقى بينا نشوف الطريقة ونشوف هنعمله ازاي. في البداية هنا هجيب طاسة واحط فيها مادة دهنية وهنزل بالبصلة. هشوحها كويس جدا، انا مش عايزاها توصل يعني لدرجة الاحمرار يعني، او ميبقاش لونها ذهبي، بس يا دوبك بس البصلة تدبل بس معايا. ده المطلوب يا بنات. كده خلاص البصلة دبلت معايا، ما اخدش اي لون ذهبي خالص، يا دوبك بس تدبل. هنزل بقى بلتر عصير من الطماطم. وهقلبهم كويس جدا. طبعا انا مدبله البصله وحطيت لها الملح والفلفل والكمون والكزبره، وانا بدبل البصلايه عامه يعني. خلاص كده مش محتاج ان انا اتبل تاني. هقلبها كويس جدا وهغطيها بقى لحد ما تتسبك، ونشوف هنعمل ايه بقى بعدها. وهسيبها تتسبك بقى براحتها. خلاص كده يا بنات، جبت صينيه بايركس وهحط فيها الطماطم اللي انا سبكتها مسبقا. معايا بقى خضار مشكل، بقدونس وكزبره وشبت.
من كل نوع حزمة او حزمتين حسب كمية الخضار اللي انت عايزاها في الخلطة. بصراحة انا حاطة كمية محترمة جدا، بحب الخضار قوي في الخلطات بصراحة، سواء في المحشي او في الممبار عامة. وهنا هحط الرز يا بنات، دول حوالي 4 كوبايات من الرز. طبعا كمية الرز على حسب كمية الممبار اللي انت هتحشيها، يعني 4 كوبايات دول انا حشيت بيهم بالظبط بالمعيار المظبوط، يعني 2 كيلو ممبار. هقلبهم بقى كويس مع بعض، الخليط يندمج مع بعضه. طبعا هنا انا حسيت ان الخليط محتاج كمان شوية من الصلصة، هحط كمان كمية من تسبيكة الطماطم. ما بحطش الكمية كلها مع بعضها، بحط على حسب ما الخليط بيحتاج، يعني عشان ما اهدرش اي حاجة. هحط كمية خلاص اهوت، وهقلبها كويس مع بعض، والخلطة تكون جاهزة للحشو. خلاص كده بنات، وده الممبار جاهز معايا. طبعا نضيفه زي الفل اهوت. طبعا بنغسله كويس جدا، بنجرده بالسكينة وتطلع المادة اللي هي اللزجة اللي هي بتبقى فيه دي، وبعد كده بنغسله بالدقيق والردة والملح الخشن وندعكم مع بعض، وبعد كده ننقعه في مية وخل لمدة نص ساعة. بعد كده بقى تشطفيه بمية نظيفة، يبقى معاكي تحفة، ولا يبقى فيه روايح ولا اي حاجة وحشة خالص، بيبقى نظيف زي الفل. هنا حشيت اول ممبراية اهو معاكم. بدخل طبعا الرز بكل سهولة، وما بحاولش ان انا اكدس الممبرايه قوي علشان ما تفرقعش منك لما تحطيها في الميه المغليه وتستوي معاكي. بتحشيه على قد، يعني مش لازم تكدسيه قوي. طبعا دي طريقتي في الحشو. بدخل الرز وببططه بالشكل اللي انت شايفاه ده، واهم حاجه الطرفين يكونوا فاضيين علشان ما يسربش اي رز في الحله اثناء السوا. نعمل واحده كمان. بوزع الرز كويس جدا زي ما انت شايفه كده، وابططه علشان لما يدخل في النار وينفش معاكي ما يفرقعش ويطلع الرز كله في الحله. تمام كده. كده خلاص يا بنات، شوفي اول ما نزلته في الميه حصل له ايه، قفل معايا بالشكل اللي انت شايفاه ده. اهم حاجه لازم الميه تكون مغليه جدا علشان يقفل معاكي بسرعه وما يسربش اي رز في الحله نهائي. وده بعد ما غلي يا بنات. طبعا اول ما بيغلي معايا اول غلوه بوطي عليه النار وبسيبه يستوي براحته، وحاولي انك ما تسيبوهوش كتير، يعني راقبي من حين لاخر مع طبعا المتابعه عشان تشوفيه استوى ولا لا، لانه لما بيغيب في السوا ممكن يفرقع معاكي كله. وخلاص كده تعبك راح على الفاضي بصراحه يعني. وبكده خلصت وصفتنا النهارده يا بنات، وده الشكل النهائي بعد ما حمرته. انا بصراحه من الناس اللي ما بحبوش متحمر ابدا، بس طبعا بناء بقى على طلب جوزي حمرته له بالشكل ده وحروقته بالشكل ده علشان ما يطلبش مني ان انا احمره تاني، لان طبعا التحمير بيزود طبعا نسبه الكوليسترول وحاجه ضاره جدا، فطبعا هو مسلوق افضل وامن. واتمنى من كل حبايبي يكون عجبهم الفيديو. ما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بالف هنا على قلبكم.